السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان الحمد لله. اليوم غنقترح عليكم واحد الوصفة اللي مجربها انا في 100% ضد الرواح والكحبة، اللي فيها الرواح والكحبة. هاد الوصفة اللي هي فيها معلقة تاع الحامض، معلقة صغيرة ديال الحامض، وبصلة، وهذا الزنجبير، سكينجبير خضر ولا الزنجبير كلش تيكون ليه، والثومة. غادي نحتاجو ضريس واحد تاع الثومة واحد، والعسل، العسل الحر. هذا شريتو انا ديال الكاليبتوس، هذا شريتو ديال الكاليبتوس. المهم اللي عنده العسل الحر احسن، شي حاجة حرة من الأحسن. وهاد الوصفة خصكم ديروها بالليل حتى يبي الإنسان ينعس. عادي يدير هاد الوصفة وينعس ويتغطى مزيان باش يعرق. كتشدو الحامض، تنعصرو معلقة وحدة، معلقة صغيرة ديال الحامض، تنديرو في هاد الكاس هذا ولا كبر كاع من هاد الكاس هذا. تنشدو البصيلة قد هادي، بصلة صغيرة، تتحكوها في هذا، تتحكوها تديرها في هاد الكاس تا هي. تتشد هاد الزنجبير ولا سكينجبير، تتحكو تا هو، تتحكو بهاد الحكاكة هادي، تتحكو على القياس تقريبا قد هكايا، هكا تتحكو وتديرو في الكاس. وتشد الثومة ضريس واحد، هذا ضرس واحد ما تفوتوه، تتحكو تا هو وتديرو في الكاس. عاد تشد الماء، تشد الماء وتطيبو مزيان. طيب الماء مزيان حتى يفيض، يطيب الماء مزيان. وتشد معلقة ديال الحامض وهاد البصيلة تتحكو هادي كلها، بصيلة صغيرة. الزنجبير كديرو فيه هكايا قد هكايا، تقريبا قد هكايا، تتحكوه تا هو. والثومة تديرو وحدة. وملي تيطيب الماء كنديرو هادشي كلشي هنا في الكاس. وملي تيطيب الماء مزيان تنديرو هداك الشيء اللي حكينا، معلقة ديال الحامض والبصلة والزنجبير ودريس تاع الثومة، تنديرهم في الكاس ولا في شي، المهم كاس هكا كيكون مجموع احسن في الكاس. وتتكبو عليه الماء طايب مزيان، تتكبو عليه الماء طايب. وتزيدو معلقة صغيرة ديال زيت العود، تتكبوها في على داك الخليط. معلقة صغيرة ديال زيت العود تتكبوها على داك الخليط. اللي تديرو معلقة صغيرة ديال العسل الحر، اللي عنده العسل الحر احسن. هذا ديال الكاليبتوس اللي شريت انايا، ديال الكاليبتوس. واللي عنده العسل الحر احسن يديرو، حيت العسل الحر الا كان حر تينفع، تيساعد حتى هو، حيت مزيان. وتدير معلقة صغيرة ديال العسل، تديرها حتى هي في الكاس، تخلط هذاك الخليط مزيان، تتخلطو وتتغطيه بواحد الطبسيل ديال الدجاج ولا طبسيلة البديع. هاد الشيء ما ديرو فيهش البلاستيك نهائيا. طبسيل الدجاج ولا طبسيلة البديع تتغطيه به بحال ما هكا، وتتمشي لبلاصتك، تتجبد نعم سيدي، وتتريح، تتخلي هداك الكاس حتى تيولي دافي. وتتمشي لبلاصتك وتتفرش المانطات وكلشي، وتغطى مزيان باش تعرق. تغطى مزيان وتتحط داك الكاس تشرب كلشي، كتشرب داك الخليط كله. ماشي تبدا تلقى البصله ولا هذا ودا تشرب غير الماء، ولا شرب الخليط كله، شرب البصله وشرب داك السكينجبير تا هو شرب، وراه بغيت تلقاه بحال الحبوب كلشي تشرب. حيت داك الشيء هو اللي كيسخن الجسم وتحيد الرواح ويحيد الكحبه. انا مجرب هاد الوصفه هادي.
وتتشربو وتتنعس وتتغطى مزيان، تتغطي راسك تا هو بشي طاكية ولا شي قرة ولا شي يقول لها ونعمتي، تتغطى مزيان وتتنعس. إلا جابتك الفيقة مع الليل ولقيتي راسك عرقان، لقيتي راسك فازق عرقان، تتنوض وتتحيد هداك التيشيرت تتبدلو، ما تبقاش ناعس فيه. إلا بقيتي ناعس فيه هذاك هو المرض، تيبرد عليك. تتحيدو بالزربة فشي بلاصة مقنطة دافية، تتحيدو بالزربة، تلبس واحد آخر وتتخشى تاني تحت المانطا وتتنيس. والصباح تصبح بخير وعلى خير بإذن الله. والشافي هو الله. ما هادشي راه كلشي، هادشي كلشي غير سبب، والله اللي كيشافي. المهم اخوتي، هاد الوصفة راني مجربة معلقة تاع الحامض، معلقة صغيرة ديال الحامض. هاد البصلة صغيرة تتحكوها كلها، سكينجبير تتحكوه كله، كلشي تيدار في الكاس. تطيب الماء مزيان، تدير واحد المعلقة تاع زيت العود، تدير واحد الطريس تاع الثومة، تدير واحد المعلقة تاع العسل، وتتخلط داكشي كلشي، تتغطيه وتشربو، تصبح بخير وعلى خير بإذن الله. وهذا الشيء اللي كان اخوتي، كنتمناو الشفاء للجميع ان شاء الله. الله يشافي الجميع، اللي مريض الله يشافيه، الله يشافي الجميع، واللي مات الله يرحمه برحمة الله، والله يرفع علينا هذا الوباء، ترجع الحياة كيف ما كانت ان شاء الله. وتنتمناو الخير لأي واحد، الله يسهل على كل واحد. وتنتمناو منكم تدعموا هذه القناة هذه ان شاء الله باش يكون الجديد. دعمونا وديرونا لايك، ابوني، اشتركوا معنا، تعاونوا معنا، الله يجازيكم بخير، باش ان شاء الله ديما يكون الجديد، ونقلبوا لكم على الجديد ان شاء الله. وهذا الشيء اللي كان اخوتي ديال الوصفه السحريه. وهاد الوصفه راه مجربها انايا، اعوذ بالله قلت انا. غير هو تغطى مزيان، ما يضربكش البرد عليها. الا تغطيتي مزيان وعرقتي، راه ديك الساعه فيه تيكون المفعول، ما يضربكش البرد. تغطى مزيان وعرق. الا عرقتي راه كاينه النتيجه، ما عرقتي شيء الله غالب. وتنتمناو الشفاء لجميع الناس، الله يشافي الجميع في العالم كله. وتنتمناو منكم دعموا القناة، تعاونوا معنا، وشكرا. وهذا الشيء اللي كاين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.